تأكيد مظلوم حسين شهید کربلای زیارت بزرگ نیت بدو از خدا آیا کربلا نیاد کن کن بین شب قدر امام حسین ضعیف کردم زننا زیارت کو بچائی خدایا نجلد حسینی زهرات میری استنور بركانا يا حسين يا سنا شصنا قبلنا جنب قربة من الله شكن سلكان دمترنا معذور سوسدي مجلسيان مثل كان كل نائب مسير خصوصا من الرجال جاءتمون نيابة مسير السلام عليك يا ابن رسول الله نفس السلام عليك دوله رسول مقال السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الصديق التاجر خاتمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته فتشهدنا وشروب يا حسين أشهد أنك قد قمت الصلاة حسين يرنك شعباس دوقت يوماس صبح شريك يرست بيرت منا عمر صادق مغانا دربا أصحابي فتو شخصي شهيد سويا وأعطينا الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر يا حسين نكرم الشام الطيب العمر بالمعروف نهي المنكر يا الأمر بالمعروف نهي المنكر يا نساء مبارك وليدك كان يا حسين وتلوت الكتاب حق تلاوته يا القرآن حقيقة تلاوة يا حسين القرآن تلاوة بانا يزيد ملعون الجائزة جافتني شاملو سلم زينب مجلس الجاكسنا يرس قرآن زلزنا ثم يبكي عصاكم ويريك خصيك إشارة
زردنا سويد كل خسام كل خسام وصبرت على العزاء في جنبه محتسبا حتى أتاك اليقين أشهد أنك الذي خالفوك وحاربوك والذي خذلوك والذين قتلوك ملعونون على لسان النبي الأمي وقد خاب من افترى لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وضاعف عليهم العذاب العليم أتيتك يا مولاي أفصل يا مولاي ينزلي كونك موتا الذي زالت من أتيتك يا مولاي لك يوسف يا مولاي لك يوسف يا مولاي لك الحسين يا يوسف يا مولاي يا ابن رسول الله ظاهرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك مستبشرا بالخذ الذي أنت عليه عارفا بضلالة من خولفك فاشفع لي عند ربك حسيني زهيد من ذنبك الصوت يا حسين وتيرزلي يبكي الله يرزلي من ولم ذنبك زلت علي بن الحسين عليه الصلاة والسلام السلام عليك يا مولاي وابن مولاي ورحمة الله وبركاته لعن الله من ظلمك ولعن الله من قتلك وضاعف عليهم العذاب العليم شهداء كربلاء قامت يلبس زارتي السلام عليكم أيها الصديقون السلام عليكم أيها الشهداء والصابرون أشهد أنكم جاهدتم في الله حق جهاده وصبرتم على الأعضاء في جنب الله ونصحت لله ولرسوله حتى أتاكم اليقين أشهد أنكم وأحياء عند ربكم ترزقون فجزاكم الله عن الإسلام وأهله أفضل الجزاء المحسنين وجمع بيننا وبينكم في محل النعيم. جلد أبو الفضل العباس
له السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله وأشهد أنك قد جاهدت ونصحت وصبرت على حتى أتاك اليقين لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وألحقهم بدرك الجحيم صلوات محمد